في هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. خويا s'il vous plaît, excusez-moi. S'il vous plaît, خويا تعيش عندك les unités. عندي علاش؟ Parce que j'ai perdu mon téléphone وانا ماشي منا. خويا اسمح لي s'il vous plaît. تعيش خويا اسمح لي excusez-moi انا ماشي منا وتبحر لي تليفوني. عندك les unités. حوست على taxiphone ما صبتش. خويا تسمح لي تعيش. تعيش يا خويا. راني مبحره وتبحر لي تليفوني تعيش عندك les unités. عندي. تعطيني نعيط. ماشي مشكل. انت ماشي parce que بنت لي عاقل ما حبيتش. في هذا العدد من ال caméra cachée مريم وال complice ديالنا تبادلوا les rôles. في هذه المرة مريم هي اللي تدي التليفون le temps اللي ال complice ديالنا هو يلاهي ال victime. Pardon? واش من تليفون؟ تليفون. Pardon? تليفون. واش من تليفون؟ تي موزيك تو. نعم خويا. تليفون. Pardon? تليفون. تليفون واش من تليفون؟ انت عطيتني نهضر. ايه تليفون. انت عطيتني نهضر. كيفاش انا نميتك؟ انت على بالك تليفوني تليفوني. خويا هذا تليفوني. لا لا هو طلع التليفون. كيف لك تليفون تعيطي به كيفاش داير؟ خويا ça va pas هاو تليفوني كيفاش ندوموندي منك تليفون؟ اسكت اسكت t'es sérieux؟ خويا التليفون اللي سلفته لك. انت سلفتي تليفون؟ ايه قلت لك عطيني، قلت لي عطيني unité. انا نسلف عليك تليفون خويا. كيفاش راني في حومتك ما حومتك خويا واش بك ما انا حومتي هنا؟ تليفوني تهضري بيه سبحان الله. انا ما تمسخري بيا. كيفاش راني نتمسخر بك خويا ça va pas واش من التليفون؟ التليفون تهضري بيه دوكا سبحان الله. التليفون تهضري بيه. لا لا خويا كغلط انا هذا وين جيت؟ mais ça va pas بالعقل خويا واش بك مهبول؟ ايه واش بك خويا تدري خويا بالعقل بالعقل. جبتي تليفوني ضاف. خويا الله يهديك ما عطيتنيش تليفون. نهضر معاك تليفون انت شحال تولي في حاجة واحدة اخرى. واش بك كنت تحمل على طفله؟ تليفوني. اصبر اصبر. ريح يا خويا. mais ça va pas مهبل. بابك انا المشاكل déjà ما غاشي شافونا عطيني تليفون. خويا الله يهديك. mais ça va pas خويا من حنجيب لك تليفون دوك اذا انت بحرت وانا اذا انت صغير بحرتي لي ثاني تديري لي هكاك وتكوي وتديري تليفون. واش بك حد ضربني؟ جبتي تليفون. جبتي تليفون. يستنى يستنى يستنى. خويا نستنى جبتي تليفون. خويا خويا بعقلك. مانيش خوك. ما تضربش خويا. مانيش خوك ندير واش نحب. صح استنى استنى خويا. ما عنديش خويا. تليفون. التليفون ما تحطيه. خويا. شكل ما تليفون. خويا روح هكا حليتي. اعطيني تليفون الله يخليك. خير déjà هم لك هنا la police نهضروا معاهم وروح déjà هم لك هيك سقسي. اعطيني تليفون. mais ça va pas خويا هاك قلب اذا عندك اذا عندك ما نقلبكش ما نقلبكش ما نلحقش ليك انايا ما نمسكش كاع. اعطيني تليفون. تليفون اختي تليفون. بالك تلفت يدك هاك صغير. تليفون نضرب غير. خويا بعقلك. تليفون. خويا تليفون. استنى استنى دقيقة. تليفون مرة. واش اي خلاص اصبر دوك نعطيك تليفون. انا حنعطيك تليفونك اصبر. كي خلاص نقول لك حاجة ولا غير تبان عاقل ما تبانش عاد. ولا غير تبان عاقل ما تبانش عاد لاباس. تليفون. mais ça va خويا عطيني sac بركة ما. لا لا تعطيني تليفون ما تعطينيش. راهي عايده. ندور عليك الناس خويا. mais ça va pas خويا كاين فيه ماكياج وتليفوني. تليفون وراي. بصح نتوما تحاماو على مرا. الله يهديك الله يهديك. اللهم امين. الله يهديك. واش بك؟ اللهم امين. ديه ما يحتاجوش. هكا ديه وما ما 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 هدرش. داروا لك déjà caméra cachée. صح هايك هاي صح وهذه وشنو؟ شاركت معنا في كاميرا. قولهم. قول لهم صحة رمضانكم، صحة فطوركم. صحة رمضانكم وصحة فطوركم، يعطيكم الصحة. هاك تليفونك، حل عينك زيد تفد يدك عليا parce que راك حتجوز في caméra cachée. هيا قول لهم صحة فطوركم. تقريبا سمعت فيه تاع رمضان. صحة فطوركم، صحة فطوركم، صحة رمضان. الله يسلمك. ميرسي خويا، يعطيك الصحة. سلامة. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة. ميرسي، صحة.